كاين اللي ما كيتماركاش عنده première ولا deuxième ولا troisième ولا quatrième. غنوريك طريقه سهلة باش غادي تسيي الى عندك المشكل ويمكن لك تصلحو. الا كان تجي لهنا غادي تحل هاد ال vis هذا، غادي تحل هذا. نعم اسيدي، ياك حنا حيدنا هذا هو اللي تيكاليه، كيكالي هاد البياسه باش ما طيحش، هذا تيكاليها باش ما طيحش. كتحل كتجبد هادي، اذا كتبان لكم هادي هادي غتجبدها كيما كتبان لكم، ها هي شفتوها. هذا كتلقاه première، deuxième، troisième، quatrième، هادو هما الفيتاسات، هادو هما الفيتاسات première، deuxième، troisième، quatrième، pas mort. واحد من هادو راه ما كيدوز ليكش انت في الطابلو، يعني راه عندك الخيط هنا مقطع. راك الا كنتي بغيتي تعاود ال pneu وقطعتي واحد في هاد الخيوط هاد، بغيتي تجرب غادي تجيب واحد الخيط سلك، غادي تجيب سلك وتحطو هنايا في هذا، تحطو في واحد في هاد الفيتاسات هذا، غادي دير الماس هنا، غادي تحط سلك هنا ودير الماس في الحديد وتشوف الطابلو وانت غادي وانت كتجرب. انا دابا غادي نوريك الطريقة باش غتسيي اش من vitesse عندك اللي ما كيطلعش في الطابلو، ويقدر يكون الخيط هو اللي مقطع لك. غادي تجيب سلك غادي تحطو بهذا الشكل هذا، غادي دير السلك هنا هكا واحد في هادو، غادي تجيب السلك هنايا، غادي تجيب السلك تحط الماس هنا ياك، وتجيب السلك وتبدا تسيي. انت بقى تسيي وبقى تشوف الطابلو وشوف ال tableau première، ضرب وشوف الطابلو صافي، وبدل ال vitesse وشوف ال tableau deuxième، troisième، صافي هاد troisième، quatrième، pas mort، وبقى تشوف في الطابلو غادي توصل ل pas mort ولا troisième. اللي ما طلعش عندك في الطابلو ياك، اللي ما طلعش عندك في الطابلو، اللي ما طلعش عندك في الطابلو راه تما فين كاين المشكل، راه عندك الخيط ديال deuxième ولا troisième pas mort ولا première مقطع. يا اما غادي تعاودها يا اما غتشوف الخيط هنايا تصلح هاد الخيط هذا تعاود تلصقو. فهمتوني؟ واخا غادي تجيب خيط، غادي تجيب سلك، غتحط الماس هنايا، غتحط الماس هنا، المهم في الحديد ولا فين ما كان. غادي تجيب هذا الراس، غادي تحط الماس هنايا، وغتجيب هذا الراس هذا وتجي لهنا وتدور عليهم كاملين، بقى تسيي. حط هنا قيس ال vitesse، شوف الطابلو طلع عندك première مزيان، حط هنايا ضرب ال vitesse deuxième طلع عندك في ال tableau deuxième مزيان، حط هنا طلع عندك troisième ضرب ال vitesse طلع عندك troisième في الطابلو مزيان، حط هنايا طلع عندك ضرب ال vitesse ما طلعش عندك quatrième، يعني عندك المشكل، يعني الخيط ديال quatrième راه مقطع، خصك تعاودها ضروري. يعني الا بغيت تبقى تسير هنايا.